أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى ما شاء الله ما شاء الله. فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى ما شاء الله. أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى ما شاء الله ما شاء الله. إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى سبحان الله. لقد رأى من آيات ربه الكبرى. صدق الله العظيم.